نروح سوا على إيطاليا، رح نعمل معكرونة مع sauce blanche ودجاج وشامبينيون. أنا بلشت أول شي بسلق المعكرونة، حطيت بينة منوعة، بس انتو يلي بدكن اياه، حيلا نوع معكرونة عندكن فيكن تعملوه. منبلش أول شي وقتها بتغلي المي منسقط المعكرونة 7 ل 10 دقايق. أنا حطيت 600 جرام معكرونة، تقريباً بتأدي ل4 أو 5 أشخاص. هلأ رح شوف إذا المعكرونة استوت عندي، رح شيل شوي بملعقة بشكة، بحسها إنه استوت صارت طرية. رح شيلهم عن النار وصفيهم. هلأ رح صفيهم من المي. هلأ من بعد ما صفيتهم حطيتهم فوق الطنجرة تيصفوا مزبوط. رح انتقل هلأ على الصوص يلي رح نعمله. حطيت المقلي على النار. أول شي رح حط شقفة زبدة، سقط الشامبينيون frais، إذا ما في frais فيكن تحطوا شامبينيون العلب عادي ما بيأثر. رح نقليهم شوي على النار مع الزبدة. هلا بضل قليهم بحسهم انه دبلوا شامبينيون، ورح رش رشة ملح صغيرة، يعني شي أقل من ربع ملح تقريبا، أنجأ رشة صغيرة. بخلطهم مع بعض. ارجع زيد هلا كمان شقفة زبدة صغيرة. رح احط فوقها، حطيت انا هون صدر دجاج واحد وفرمته لصغير، فرمته فيجاته صغيرة كمان بدي اقليها وتزيدهم فوق الشامبينيون. منقلب من وقت لوقت السكاين تيستووا، ضروري يستووا السكاين كتير منيح. رشة ملح عليهم، الملح انتو عذوقكن قد ايه بتحبوا. ورح حط كمان رشة بهار قرفة وبابريكا. بخلط. هلا استووا السكاين، رح ارجع ازيد فوق شامبينيون، اخلطهم مع بعض شوي. رح احطهم بقلب الرز بقدر اخلطهم مع المعكرونة. Crème fraîche أنا عندي إياها هون 15%، انتو فيكن إذا بدكن إياها دسمة أكتر فيكن تجيبوا ال 35%، أنا عندي إياها 15. هون رح أحط شوي جوزة الطيب لأنه بيلبق لل crème fraîche، رح أحط رشة صغيرة، ما تكتروا هالقد هيك، طرف الملعقة. ننطرها شوي تتنشف الصوص، ورح نزيد لها هلأ بعد شوي كمان جبنة مبروشة. رح دوق أنا الصوص تشوف إذا ناقصها شي. لا عظيم. انتو البهارات حطوهم انتو على ذوقكم، يعني دوقوا شوفوا شو بتحبوا الطعمة، مالح أكتر. فيكم تحطوا شوي بهار أبيض كمان بيلبق لها. سقة الجبنة، أنا هون عندي جبنة مبروشة، حتى gruyère، فيكم تحطوا انتو النوع يلي بدكم إياه. نخلطهم مع بعض. خلوها تغلي هيك شي 5 دقايق ومنطفي. وقتها بتحطوا الجبنة نوصوا الغاز، حطوه على النايس. هلأ رح طفي، حسيت الصوص أخدت مع الجبنة، أخدت على بعض. من بعد ما طفينا النار شلتها أنا حطيتها على جنب. بذكركن حطينا crème fraîche 15%. انتو فيكن إذا بتحبوها دسمة أكتر فيكن تجيبوا دسامة 35، وإذا مش متوفرة ال crème fraîche فيكن تعملوها ب sauce blanche. وفينا كمان إذا بتحبوا بالآخر من بعد ما سكبناها إذا بتحبوا فيكن كمان تزيدوا عليها شوي بارميزان. وهلأ رح ندوقها سوا. طعمة ولا أطيب، ريحة بتشهي وطعمة كتير طيبة. مثل ما شفتوا كمان هينة ما أخدت معنا كتير وقت. ألف صحتين، جربوها واعطوني رأيكم فيها. وما تنسوا الاشتراك وتفعلوا الجرس، share مع أصحابكم وال like، وناطرتكم أنا تتعطوني رأيكم بهيدي الوصفة. وألف صحتين، وأكيد انطروني بوصفات جديدة.